ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أيام التزامكم في حفظ القرآن. الواحد من يحدد يقول لن تمر علي مثلا هذه السنة وهذا العام إلا أني بإذن الله في العام التي سيأتي أكون قد انتهيت من حفظ القرآن. تحدد لك خطة معينة بأن ما يمر علي سنة إلا حفظت القرآن فيه. وأنا أشوف أن حفظ القرآن في سنة أمر يسير جدا. لمن حفظ في اليوم صفحة واحدة في القرآن بإذن الله تحفظ القرآن خلال 10 أشهر. إذا حفظ صفحة واحدة في اليوم تحفظ القرآن خلال 10 أشهر. فكل يوم الواحد يحفظ صفحة. الصفحة أمرها يسير، يعني لو تقعد بين المغرب والعشاء بإذن الله تحفظ صفحة، أو الفجر إلى الشروق. لا أحد يتعذر بأني مثلا مشغول أو أني مثلا طالب أو ما أقدر. بين المغرب والعشاء أو بين صلاة الفجر إلى الشروق تحفظ فيها صفحة واحدة. صفحة واحدة خلال 6 شهور 10 شهور بإذن الله تحفظ القرآن كامل. يبقى عندك شهرين هي للمراجعة، يعني خلال سنة تحفظ القرآن كامل مع مراجعة. أسأل الله عز وجل أن